السلام عليكم. غادي نديرو تمارين تطبيقية يعني في الجراف سيت. نشوفو واحد التمرين من واحد الامتحان قديم ديال البراتيك ديال الأوزا. دونك عندنا هنايا équipement de tri de pièces géré par automate programmable industriel. Description de l'automatisme. Le poste de triage de pièces représenté ci-dessus comprend un tapis 1 acheminant les colis entraînés par un moteur asynchrone triphasé M1 en démarrage direct, un tapis 2 d'évacuation des colis entraînés par un moteur asynchrone triphasé M2 en démarrage direct avec inversion de sens de rotation, deux capteurs S6 et S7 pour la détection de la taille des colis, trois autres capteurs type fin de course S3, S4 et S5 pour la détection des colis. S3, détection du colis au poste A. S4, détection du colis au poste B. S5, détection d'un colis sur le tapis d'évacuation. Un pupitre de commande comprenant S1 bouton poussoir d'arrêt, S2 bouton poussoir marche, H1 voyant de fonctionnement, H2 voyant d'arrêt. إذا شنو عندنا في هذا لو سيستيم؟ عندنا داك لو طابي الأول، طابي رقم واحد، كيجيو عليه دي كولي، يعني بحال كراطنا هكا كيجيو من تمايا، وعندي جوج د لي كابتور S6 و S7 تيخليوني نعرف من خلالهم لا طاي ديال لي كولي. حنا غنشوفو من بعد بالتفصيل كيفاش نميزو بين لا طاي ديال لي كولي. دونك لو طابي رقم واحد تيخدمو واحد الموتور اسينكرون M1 يعني ديماراج ديريكت، ان سول سونس دو روتاسيون. وبالنسبة لو طابي رقم جوج تيخدمو واحد الموتور تاني اسينكرون، ولكن هاد المرة فيه دو سونس دو روتاسيون، تا هو ديماراج ديريكت ولكن دو سونس دو روتاسيون. وعندي واحد الكابتور S5 تيقول لي واش كاين شي كولي فوق من هذاك لو طابي رقم جوج، و لي كابتور S3 و S4 هادوك تيقولوا لي واش الكولي وصل. بالنسبة ل S3 تيقول لي واش الكولي وصل للبوست A، و S4 تيقول لي واش الكولي وصل للبوست B. وعندي دي بوطون اللي كنتحكم بهم بهادشي هذا. S1 تيطفي على كلشي، S2 مارش هو اللي كيشعل، والبولات عندي بالنسبة ل H2 كتشعل فاش يكون لو سيستيم حابس، و H1 كتشعل فاش يكون لو سيستيم خدام. دابا نشوفو لو فونكسيونمون اللي بغاو نصايبو ليه الجراف سيت. Deux types de colis sont acheminés par le tapis 1 dans un ordre quelconque. Les colis longs détectés par les capteurs S6 et S7 sont dirigés vers le poste A, les autres étant dirigés vers le poste B. إذا نقولك عندنا جوج د الأنواع ديال هاد لي كولي. كاين لي كولي اللي هما لون طوال، هادو بسبب الطول ديالهم كيضربو فواحد اللحظة معينة، كيدوزو وكيشعلو ليا على فوا، يعني في نفس الوقت كيشعلو ليا S6 و S7، حيت هما عندهم واحد الطول معين اللي كيمكنهم انهم يضغطوا على S6 و S7 في نفس الوقت. بينما هادو كيمشيو، يعني فاش كيوصلوا فوق لو طابي نيميرو 2 كندورو هداك الموتور اللي كيدور الطابي نيميرو 2 باش يصيفطهم في اتجاه لو بوست A. بينما لي كولي الاخرين يعني اللي ما طوالش، اللي بامكانهمش يشعلوا S6 و S7 في نفس الوقت، يعني كيشعلوا غير بالواحد، هادو كندورو هداك لو طابي نيميرو 2 في الاتجاه المعاكس بحيث اننا نصيفطوهم في اتجاه لو بوست B. l'action sur le bouton poussoir marche. دونك هذا هو لو فونكسيونمون اللي بغاو. قالك كنوركو على البوطون بوسوار مارش، اشنو كيوقع؟ اول حاجه كتوقع لو ديماراج دو طابي نيميرو 1 كيخدم ياك. arrivons sur le tapis 2. دونك مثلا دابا هو الموتور سميتو الطابي نيميرو 1، اول حاجه كنشعل هاد لو سيستيم تيبدا يدور بوحدو، هو خدام تيدور. جا شي كولي مثلا، جا هاد لو كولي كيجي كيوصل
arrivant sur le tapis 2. باش كنعرفوه بالcapteur S5. Donc voilà, arrivant sur le tapis 2, le colis actionne le capteur S5, provoquant la mise en route du tapis 2. Une fois كيقيس في S5 هنا تيدور ليا لو tapis 2، ولكن هنا غيدورو على حسب إلا كان الكولي عرفناه من خلال S6 و S7 أنه طويل، في هاد الحالة غيدورو في الاتجاه اللي غيخلي لو كولي ديالنا يمشي في اتجاه لو بوست A. وإلا كان قصير يعني ما طويلش كيخليه يدور في الاتجاه المعاكس اللي غيخليه يمشي في الاتجاه ديال S4. Donc هنايا lorsque le colis arrive au poste A ou au poste B, il provoque l'arrêt du tapis. Donc ملي كيوصل لو كولي ديالنا في النهاية يعني ديال إما تيوصل للبوست A بالنسبة للطوال أو للبوست B، هادشي تنعرفوه بلي كابتور S3 في البوست A و S4 في البوست B. هادشي كيخلي لو tapis numéro 2 تيطفى تيحبس. Si un colis se présente à nouveau, lorsque le tapis 2 est en fonctionnement, le tapis 1 s'arrête. Celui-ci redémarrera lorsque le tapis 2 sera arrêté. إلا مثلا جا واحد لو كولي ياك وطلع فوق من لو طابي 2 وهو مازال دابا فوق لو طابي 2، مازال ما وصلش للبوست A او للبوست B، مازال لو طابي 2 خدام شويه حتى جا تبعو واحد لو كولي واحد اخر فوق لو طابي 1. في هاد الحاله شنو كيوقع؟ تنحبسو لو طابي نيميرو 1 وكنخليوه حابس حتى كداك لو كولي اللي فوق لو طابي 2 حتى تيوصل يعني لبلاصتو، يعني سواء البوست A ولا البوست B. دونك هادشي اللي قالو si un colis se présente à nouveau، il se présente où le tapis 1 alors le tapis 2 alors que le tapis 2 est en fonctionnement ملي يكون خدام le tapis 2 le tapis 1 s'arrête, celui-ci redémarrera غادي يعاود يشعل une fois le tapis 2 sera arrêté، يعني ملي يوصل le colis ديالي لا ديستيناسيون ديالو يعني سواء البوست A ولا البوست B ديك الساعة غادي يعاود يشعل le tapis 1 automatiquement. اشنو قالوا دابا من بعد؟ قالك les cycles se poursuivent sans intervention de l'opérateur، يعني هاد الشيء كيبقى يتعاود بلا ما نعاودو نوركو على البوطون مارش. فين ما يجي شي كولي غيبقى يخدم هادوك لي طابي بهاد الشكل اللي قلنا. L'action sur le bouton poussoir arrêt ou le déclenchement de l'un des relais thermiques provoque l'arrêt général de l'installation. إلا يعني تنوركو على لاغي ياك او واحد من هذوك لي غولي تيرميك اللي كاين، حيت قلنا عندنا دي موتور اسينكرون اون ديماراج ديريكت كل واحد بالرولي ديالو. دونك الا شي واحد من هذوك لي غولي خدم راه غادي يحبس l'installation. Un voyant lumineux H1 clignote durant tout le cycle de fonctionnement. Donc H1 كتكون شاعلة طالما هادشي خدام، وكما قلنا H2 راه كتشعل فاش يكون لو سيستيم خاوي، زعما لو سيستيم عفوا ساكت. دونك هنايا بالنسبة لي كولي راسمين هنا واحد الرسم مبياني، قالك لي كولي اللي هما لون لي دو كابتور سون اكسيوني اون ميم طون، راه قلناها كيشعلو في نفس الوقت. وبالنسبة لي كولي اللي هما قصار les deux capteurs ne sont jamais actionnés en même temps، ميمكنش يشعلوا في نفس الوقت. غير هو خصنا نردو البال لواحد القضيه، لي كولي الا شفتو في الرسم في الاول راه جايين من الاتجاه ديال S6، يعني هما سواء كانوا قصار ولا طوال في واحد لو مومون دوني في واحد اللحظه معينه غادي يشعلوا غير S6 بوحدو. هنا كيخصني نرد البال فاش بغي نميز بين الطوال والقصار ما نعتمدش على S6، لانهم بجوج في واحد اللحظه معينه كيشعلوا ليا S6 غير بوحدو سواء طوال ولا قصار. طوال فاش يستمروا كيزيدوا يشعلوا S7 وتيبقى شاعل معاهم S6. هنا فاش كنميزوا انهم طوال تنعرفوا انهم شاعلين ليا S6 و S7. ولكن القصار اون فوا تيفوتوا يعني تيشعلوا S6 هو الاول تيفوتوه تيطفى S6 عاد تيشعل S7. دونك الميزه اللي كاينه فيهم هو انه كيشعل S7 بوحدو
وما كيشعلش مع اس 6. دونك هنايا الا مشينا بغينا نميزو بين الطوال والقصار وقلنا ان الطوال تيشعلو مثلا اس 6 او اس 7 هكا، راه يبقاو كاع لي كولي غيبقاو يمشيو، غادي يبقاو يتصنتفوا على اساس انهم قصار، لان كاع لي كولي سواء طوال اولا قصار فاش تيتمو جايين من داك الاتجاه، اول كابتور كيضربوا فيه هو اس 6، تيضربوا فيه غير بوحدو. لهذا ما غاديش نعتمد على اس 6 باش نميز بيناتهم، ولكن غادي نقول ان طوال الميزه ديالهم انهم كيشعلوا اس 6 اي اس 7 في نفس الوقت، والقصار من الميزه ديالهم انهم تيقدروا يشعلوا اس 7 بوحدو بدون ما يكون اس 6 شاعل معاهم. حنا غادي نشوفوا هادشي فاش نبغيو نديرو الكرافسات، حنا ضروري غنميزو بيناتهم لان لو سيستيم تيخدم بشكل مختلف بالنسبه للانواع بجوج ديال لي كولي. دونك هنا بالنسبه للاغي قالك لابي sur le bouton d'arrêt S1 provoque l'arrêt de toute l'installation signalée par H1 H2 دونك قلناها. دونك الاسئله راه كتعاود دائما بحال هكا في جميع التمارين ديال هادشي ديال لوطومات. اول سؤال: établir le tableau des affectations des entrées et des sorties nécessaires au fonctionnement du système. دونك هنايا السؤال هذا غادي نقولك صايب لينا لي زادريس ديال اللي بغيتي تعطي نتايا لي زونطري و لي سورتي. دونك عندهم علاقه بالكابراج ديال لوطومات، راه كنا شفنا هادشي فواحد الدرس اخر، زعما في الدرس السابق شفنا هادشي هذا كيفاش لو كابلاج د لوطومات و لي زادريس ديال كل اونطري و كل سورتي. دونك مثلا شي اونطري معينه مثلا فات بحال التمرين البوطون مارش مثلا ركبتيه مع واحد لونطري رقم واحد مثلا لوطومات، كتعطيها لادغيس ديال ديك لونطري باش من بعد فاش كتبغي دير البروغرام لوطومات ما تيعرفش هو البوطون مارش، تيعرف لادغيس ديال اللي كاينه في هذيك ديالو هو ديال ديك اي حاجه ركبتيها تما راه غادي يعتبرها غادي يخدم بها على حساب لو فونكسيونمون اللي انت درتي في الكيت في البروغرام ديالك. المهم بالنسبه لهادشي ديال لي زادغيس غادي نحتاجو ليه تنبغيو نصايبو يعني البروغرام في اللوجيسيال، وهذا دابا حاليا ما غاديش نصايبو البروغرام، غادي نهتمو دابا غير بالغرافسيت حتى من بعد ندوزو يعني لا بروغراماسيون. تما غادي خصك دير واحد الطابلو كل اكسيون راه كتعتبرها اون سورتي كتعطيها اون ادريس، وكل اونطري يعني لي كابتور و لي بوطون بوسبور داكشي كتعطيهم اون ادريس ضروري في الاول عاد كتبدا تبروغرامي. السؤال اللي من بعد قالك يعني à partir des éléments déterminés ci-dessus tracer le graph-set de niveau 2. بما ان لو graph-set de niveau 2 غادي نحتاجو نعرفو لي زاكسيونور ديالنا. دونك هنايا غادي نميزو بين يعني قالك لو موتور مثلا شي اكسيون تيقولك لو موتور تورن ديال لو تابي تورن، ما غاديش نكتب انا هكا، غادي انه نيفو 2 غادي نهضر على شكون هو بالضبط اللي كيخلي هذاك داك لو تابي يدور. بما ان عندنا دي موتور اسينكرون دونك الديماراج ديجا عارفينو، غنعتبرو مثلا الكونتاكتور كا ام 1 هو الكونتاكتور المسؤول على الدوران ديال الموتور ام 1. وبالنسبه لو تابي 2 غنعطيوه جوج ديال لي كونتاكتور كا ام 2 و كا ام 3 لانه عنده ديماراج في دو سونس دو روتاسيون. يعني شعل مثلا كا ام 2 غيدور في واحد الاتجاه معين، شعل كا ام 3 يدور في اتجاه واحد اخر، غيوليو هادو هما لي زاكسيون اللي نبقى نهضر عليهم، شعل كا ام 1 شعل كا ام 2 شعل كا ام 3 ايتترا. نبداو دابا نخدمو على الجراف سيت ديالنا. اذا نبداو الاشتغال ديالنا على هاد الجراف سيت. اول حاجه كنبداو بليطاب انيسيال، دونك تنرمزو دائما بمربع مضوبل بحال هاد الشكل هذا. دونك بما انا في هاد ليطاب هادي عندي كلشي حابس، هما قال لينا في لاغي راه كتشعل واحد لا لومب اش 2، دونك كندير لاكسيون اللي كاينه هنا دابا هي لا لومب اش 2 بوحدها شاعله. دابا شنو اللي غادي يخليني ندوز ليطاب اللي موراها؟ قلنا هو انني نورك على بوطون بوسوار مارش. دونك البوطون مارش هو اس 2. دونك ملي كنورك على اس 2 شنو غادي يوقع؟ ندوز ليطاب الاولى
ليطاب الاولى شنو غادي يوقع فيها؟ قلنا غادي يخدم ليا لو طابي نيميرو 1. طابي نيميرو 1 قلنا الكونتاكتور اللي كيخدم هو كام 1، وكتشعل في نفس الوقت ديك البوله ديال الفونكسيونمون اش 1 هادي كتبقى شاعله طالما لو سيستيم خدام، تطفى غير فاش يكون حابس يعني في لاغي. ودابا هنايا اللي جاي على حسب النوع ديال سميتها ديك حسب النوع ديال الكولي. دونك الا كان عندي ان كولي اللي هو طويل، دونك ان كولي لون، قلنا كيشعل عنده القدرة انه يشعل اس 6 و اس 7 في نفس الوقت، وهذه هي الميزة اللي كيتميز بها على لي كولي القصار. دونك الا هاد الجهة هاد البرونش ديال الجرافسات هنايا هادو هما اللي غادي تكون خاصة بلي كولي اللي هما لون. لي كولي اللي هما قصار ها باش غادي نميزهم. هادو لي كولي اللي هما لي زوطخ كولي اللي ما عندهمش هذيك لا لونغور الكافيه باش يشعلوا اس 6 و اس 7 في نفس الوقت. دونك هنا قلنا المشكل هو ان لو كولي ديالنا سواء كان قصير ولا طويل تيتم جاي من الجهه ديال اس 6، او مثلا اس 6 هنا و اس 7 هنايا. سواء كان طويل ولا قصير راه غادي يوصل لواحد البارتي غادي يشعل ليا غير اس 6 بوحدو، غيشعل اس 6 بوحدو ومازال موصلش ل اس 7. دونك الا مثلا جينا قلنا هنايا بالنسبه لي زوطخ كولي راه نميزوهم بانه كيشعل يا اما اس 6 بوحدو مثلا، في هاد الحاله غادي يوقع عندنا مشكل، لان كاع لي كولي كيما كان الطول يقدر يجي واحد طويل يشعل في البدايه يشعل اس 6 بوحدو وباقي موصلش هو الاس 7، ونولو كاع لي كولي ديالي كلهم يبقاو يمشيو في هاد الاتجاه هذا. في هاد الحاله ما غاديش ننجح في هاد الجراف سيت ديالي، لانه ما غاديش يستطيع يميز بين لي كولي اللي هما قصار واللي هما طوال. شنو قلنا حنايا؟ قلنا غادي نميزو بيناتهم بهاد القضيه هادي الاخرى. دونك غادي نخلي لي كولي القصار حتى يوصلوا لاس 7. في هاد الحاله الا ما وصلوا لاس 7 بما انهم قصار ما غاديش يقدو يشعلوا اس 6، وهذه هي باش غادي نميزهم انايا في هاد الجراف سيت ديالنا. نكملو دابا. الحاله الثالثه شنو هي الا بغيت نورك على لاغي. دونك الا وركتي على لاغي او واحد من هادوك لي غولي تيرميك وقع فيه شي مشكل، في هاد الحاله اش كنديرو تنرجعو ليطاب زيرو. دونك هنايا كان ممكن اني نرسمها بالطريقه اللي كتعرفوا ندي سهم ونديه نيشان لزيرو. كاينه حتى هاد الطريقه هادي درت ان غونفوا، يعني من الى تحققت هاد لا كونديسيون هادي اما اس 1 او اف 1 او اف 2 كنمشي ليطاب زيرو اللي هي ليطاب ديال لاغي كلشي. فوالا دونك هنايا درت انني مشيت لزيرو، من واحد مشيت لزيرو وزيرو جيت ليها من واحد. نشوفو لي كولي الطوال شنو كيوقع ليهم. دونك جاي عندي ان كولي وصل شعل اس 6 و اس 7 في نفس الوقت، عرفت راه عندي ان كولي طويل. في هاد الحاله اش كندير؟ كيستمر لو طابي ديالي رقم واحد انه يدور، لا لامب ديما شاعله حتى كيعبر هذاك لو كولي كيوصل تيدوز لو طابي نيميرو 2. كيفاش كيدوز لو طابي نيميرو 2؟ كيضرب في الكابتور اس 5 نعرفوا انه طلع فوق من لو طابي نيميرو 2. وفي هاد الحاله شنو غادي نديرو؟ في هاد الحاله دونك هنايا يا اما طلع فوق يا اما تنتسناه يوصل حتى لتما، ولا ما بغيتش انا نتسنى تما بات لي شي مشكل ولا وقع شي مشكل في لي غولي تنورك على لا غير ترجع ليطاب زيرو. دونك الا في الحاله الا كان كلشي مزيان ما كاين حتى شي اغي هنايا على غفله ولا بسبب لي غولي او لو وركنا على لاغي، دونك اون فوا كيضرب في لو كابتور نيميرو لو كابتور اس 5 في هاد الحاله تيخدم لو طابي نيميرو 2. نقولوا مثلا ان كام 3 هو اللي غيدورو في الاتجاه اللي غيصيفطو لو بوست ا. دونك لو طابي نيميرو 1 كام تيبقى خدام، لا لامب ديال الفونكسيونمون باقا خدامه،
وهنا عاوتاني تلقى عندي 3 ديال الاحتمالات، يا اما نورك على لاغي الا بغيت. في هاد الحاله كنرجع ليطاب 0، يا اما كيتم هداك لو كولي كيبقى غادي حتى تيوصل لو بوست بي، عفوا لو بوست ا اللي كيتريطي لي كولي لون. وفي هاد الحاله كنكونوا يعني سالينا، وهنا ما تنرجعوش للاغي لانه قال لك لو سيستيم كيبقى خدام سون انترفونسيون يعني دو لوبيراتور، كيبقى يدور داكشي فين ما جا شي كولي كيديه لبلاصتو. دونك هنا كنرجع ليطاب واحد اللي خدام فيها لو طابي نيميرو 1، وكنتسنى عاوتاني يجيني شي كولي سواء طويل اولا قصير. الحالة الأخرى اللي يقدر توقع هو لو طابي ديالي عفوا لو كولي ديالي مازال موصلش لو بوست ديالو اللي هو لو بوست ا، ويتم جاي واحد لو كولي واحد اخر فوق لو طابي 1. فهاد الحالة شنو قلنا كنديرو؟ كنحبسو لو طابي 1، نتوما لاكسيون كا ام 1 ما درتهاش في هاد ليطاب 4، خليت غير كا ام 3 ديال لو طابي نيميرو 2 خدامة حتى يوصل لو بوست ا نعرفوها ب اس 3، او نوركو على لاغي. او فاش نقول نوركو على لاغي يعني تنقصد لاغي اولا واحد من لي غولي تيرميك. دونك الا تسنيتي وصلت حتى لو بوست حتى الاس 3 يعني حتى لو بوست ديالو، تيتعاود كرافسات من ليطاب واحد. نتوما تشوفو ليطاب واحد جينا لها من 4، وهنايا 4 صيفطنا عند واحد. وركتي على لاغي راه ما كيتعاودش من واحد، تيمشي ليطاب 0 اللي فيها كلشي حابس، يلاه شاعل على لومب ديال لاغي. الا كان دابا لو طابي عندي من نوع الاخر، نفس العمليه عاوتاني كيبقى خدام لو طابي ان يعني كا ام ان خدامه، لا لومب ديال الفونكسيونمون اش ان خدامه. وهنا عاوتاني تلقى عندي حتى كنوصلو يعني داك لو كولي ديالي كيبقى غادي فوق لو طابي ان حتى كيعبر وكيدوز فوق لو طابي 2 كيضرب في لو كابتور اس 5. هنا كنعرفو وصل. وفي اي لحظه عاوتاني الا بغينا نوركو على لاغي اولا واحد فلوري اللي وقع فيه مشكل، راه غادي يصيفطنا ليطاب 0. هذيك لاغي ولا ليرو دوك في اي ايطاب ملي كتفوت ليطاب 0 كيولي عندك هاد الاحتمال هذا كاين. اي ايطاب نقدر نرجع نورك على لاغي ديورجونس يعني لاغي اللي يعني اس 1 ولا واحد من لي غولي وقع فيه مشكل، هادشي ديما وارد. دونك قلنا اون فوا تيضرب في لو كابتور اس 5 هنا لو طابي غيدور في الاتجاه المعاكس. هنا رمزنا ليه بكا ام 2. كا ام 1 ديما خدام ديال الطابي الاول. هنا عاوتاني تلقى عندي 3 احتمالات، يعني الا وركت على لاغي راه ترجع لاغي ترجع ليطاب 0. الا ما جات حتى شي طاب حتى شي كولي فوق من لو طابي 1 واستمر داك لو كولي فوق لو طابي 2 حتى توصل لو بوست بي وضرب في اس 4، هنا كنرجعو نعاودو من ليطاب واحد يعني لو طابي 1 تيبقى خدام ما تيحبسش، تنتسناو يجي شي كولي عاوتاني. سينو الا كنتي انت مازال الكولي ديالك غادي فوق من لو طابي نيميرو 2 مازال موصلش لو بوست ديالو، وفي نفس اللحظه جاك شي شي كولي لو طابي نيميرو 1، دونك عرفناها ب اس 6 نيتي يلا وصلت يضرب في اس 6. في هاد الحاله كيحبس لو طابي 1، نتوما كا ام 1 ما عاودش درتها هنا، وكتبقى خدامه كا ام 2 حتى كيضرب في لو كابتور اس 4 اللي كيقول لي راه وصل لو بوست بي. او كتجي وكتورك على لاغي. في هاد الحاله كنعاودو اولا واحد من لي غولي، في هاد الحاله كنعاودو من ليطاب 0. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الكرافسيت. راه فيه هنايا ديفيرجونس اون او لان فيه الاحتمالات بزاف. دونك حنا شفنا دابا كيفاش ان سيستيم اللي كي يعني فيه عنده بزاف د الاحتمالات يقدر يمشي فيهم، يقدر يمشي في هاد الطريق يقدر يمشي في هاد الطريق على حسب لي كونديسيون. شفنا كيفاش نعبروا عليه. نشوفوا دابا واحد التمرين واحد اخر غادي نشوفوا فيه كيفاش نخدموا بلي كونتور و لي كومباراتور. دونك نحاولوا نخرجوا واحد الجرافيت وغادي نستعملوا فيه
هاد القضية ديال الكونتور يعني العداد والكومباراتور يعني اللي كيدير المقارنة. دونك هنايا نشوفو هاد l'exercice. Le système présenté ci-dessous permet d'assurer la compression des bourres et des poudres dans des cartouches de chasse. Il est composé de deux vérins. Le vérin 1C assurant le maintien de la cartouche contre une butée pendant l'opération de compression. Un vérin 2C assurant la compression de la cartouche. Donc هاد لو سيستيم هذا الدور ديالو هو انه كيجيب دي كارتوش بحال هكا وكيعمرهم بلا بودغ. دونك بحال الشكل ديال القرطاس اللي كيستعملوه في الصيد. و دونك لو فيغان 1 سي الدور ديالو هو يشد هاديك لا كارتوش يزير عليها، و الفيغان 2 سي تيبقى ينزل باش يكدس هاديك لا بودغ لداخل في لا كارتوش. دونك هنايا كيظهر لينا من الرسم ان لي فيغان بجوج راهم ا دوبل ايفي، عندهم جوج ديال لي زاكسيون، كل واحد عنده دو زاكسيون. دونك لو فيغان 1 سي راه عنده لاكسيون ديال سورتير هي 1 سي بلس و رونطري هي 1 سي موان، ونفس الشيء بالنسبه للفيغان الثاني 2 سي راه فاش كيخرج يعني كينزل 2 سي بلس، وفاش كيرجع لبلاصتو يعني كيدخل هي 2 سي موان. Chaque vérin est équipé de deux capteurs de fin de course. Un capteur de présence de cartouche, SPC, atteste de la présence de la matière d'œuvre. Le départ de cycle est assuré par un bouton poussoir départ cycle, DCY. هنا عاوتاني كيبان لينا في الرسم ان كل فيغان عنده جوج ديال لي كابتور. دونك الفيغان الاول عنده الكابتور 1 اس 0 و 1 اس 1. دونك فاش تيدخل كنعرفوه دخل ب 1 اس 0، وفاش كيخرج كنعرفوه خرج يعني اون بوزيسيون سورتي ب 1 اس 1. نفس الشيء بالنسبه للفيغان الثاني. دونك عنده لو كابتور 2 اس 0 تيقول لي راه داخل، و 2 اس 1 تيقول لي راه خارج. غنشوفو دابا le fonctionnement cahier de charge à condition qu'une cartouche soit présente. دونك هنا راه قلنا كاين عندي واحد الكابتور اس بي سي تيقول لي واش لا كارتوش كاينه ولا ما كايناش. دونك هادي باش نعرفها. Une impulsion sur le bouton départ de cycle doit provoquer dans l'ordre. دونك هنايا نشوفو لي كونديسيون انيسيال. دونك خاص تكون بعدا لا كارتوش موجوده كنعرفوها بالكابتور اس بي سي، وكيخصنا نوركو على الديبار سيكل. دونك هادو هما لي كونديسيون انيسيال، وغادي نزيدو عليهم دوطخ كونديسيون واخا ما قالوهمش، لان من بعد قالك شنو غادي يوقع فاش يتجمعوا لي كونديسيون انيسيال. لا سورتي دو فيغان 1 سي اتسيتيرا. دونك هنايا راه لي فيغان باش يخرج، اي فيغان باش يخرج خصو يكون ديجا داخل. دونك حنا باش غادي نبداو بلي فيغان بجوج بهم داخلين، يعني لي كابتور 1 اس 0 و 2 اس 0 حتى هما غادي نديروهم في الكونديسيون انيسيال. دونك ملي كيتجمعوا لي كونديسيون انيسيال شنو كيوقع؟ La sortie du vérin 1C de maintien de la cartouche qui خرج le vérin 1C يعني كيدير l'action 1C+. La sortie est le recul deux fois du vérin 2C de compression de la cartouche. Donc هنا فين غادي نديرو هاد القضيه ديال الكونتور اللي غادي يبقى يحسب. عندي هنا واحد العمليه كتعاود جوج مرات. شنو هي هاد العمليه هادي؟ الفيغان 2C تيخرج يعني تيوصل حتى للحد ديالو اللي هو كنعرفو بالكابتور 2 اس 1، وكيرجع وكيعاود هاد العمليه عاوتاني مره ثانيه تيخرج وكيرجع. دونك هنايا داروا لنا هاد الاعاده غير دو فوا. ممكن ندير 4 لي زيتاب. ليطاب غادي يخرج فيها ثاني غيدخل، ولكن نفترضوا مثلا كنقولوا لي دير غادي تعاودها 100 مره مثلا. واش غادي ندير انا الكراف سيت طويل فيه 100 ايطاب غير هنايا نبقى انا حاصل غير تما؟ دونك هنايا كاين القضيه ديال الكونتور وديال الكومباراتور هي اللي غنستغلوها في هاد النقطه هادي باش ما نعاودش، باش كندير لو سيكل مره واحده وكنقول ليه يبقى يتعاود في الجراف سيت اوتوماتيكمون. دونك هذا هو الهدف ديال هذا الدرس هذا ولا ديال التمرين، هو نشوفوا كيفاش نديروا هاد القضيه ديال الكونتور اللي كيحسب يعني لي سيكل اللي تيكونوا وسط الجراف سيت اللي كيتعاودوا بزاف المرات، بدل ما نبقى نعاودهم يدويا نديرهم يبقاو يتعاودوا اوتوماتيكمون.
و لا dernière étape شنو هي le retour du vérin 1C de maintien de la cartouche. دونك فاش كيتسالى اخر حاجه كيسالي بها الجرافسيت هو الفيران 1C كيرجع لبلاصتو. هنايا دابا تنصحكم انكم تحبسوا الفيديو هنايا وتحاولوا تجاوبوا على الجرافسيت راسكم، ديروه بالشكل العادي اللي كتعرفوا، ومن بعد رجعوا وشوفوا الحل. غادي نشوفوا دابا الحل. دونك هنايا الجرافسيت كيبدا بشكل عادي، يعني كنبداو بليطاب انيسيال ترمزوا لها بواحد المربع مدوبل. من بعد منا عندي شنو هما الشروط اللي قلنا كيخصنا نوركو على الديبار سيكل. تيخص يكون هذاك لو كابتور اس بي سي تيقول لي لا بيس راه كاينه، و تيخص لي فيغان يكونوا داخلين كما قلنا. دونك هنا داكشي اش درت 1 اس 0 و 2 اس 0. دونك كلشي هنايا اي داكشي درنا الضرب. كندوزو ليطاب الاولى اش كيوقع فيها تيخرج الفيغان الاول. دونك هنايا 1 سي بلس حتى الحد ديالو كنعرفو خرج بالكابتور 1 اس 1. من بعد كتجي ديك لابارتي اللي قلنا غتبقى تعاود اللي هما لي زيتاب جوج و ثلاثة. دونك ليطاب جوج شنو كيوقع فيها؟ كيخرج لو فيغان 2 سي، دونك 2 سي بلس حتى كيوصل للحد ديالو كنعرفها بالكابتور 2 اس 1. من بعد كندوز ليطاب 3 كيرجع فيها 2 سي موان، تنعرفها بالكابتور انه رجع يعني بالكابتور 2 اس 0. هنا الا ما بغيتش ندير ان كونتور و ان كومباراتور ممكن هذيك جوج و 3 نعاودها بلاصه 4، كنعاود ندير واحد ليطاب بحالها بحال جوج فيها نفس لاكسيون، وعاوتاني نفس الشرط تابعها، وعاوتاني بحدا اخرى بحال 3 ونفس الشرط تابعها. غير هو هنايا الا كانوا هنايا راه غير جوج ماشي مشكل، ولكن الا كانت الاعاده فيها مثلا واحد العدد كبير راه ما يمكنش ندير الجرافسيت انا طويل هكا نبقى نعاود. دونك هنايا شنو درنا؟ زدنا واحد ليطاب، اون ايطاب دو تيست اللي ما فيها حتى شي اكسيون، هي ليطاب 4. اشنو غادي يوقع في هذيك ليطاب 4؟ دونك هنايا انا زدتها لانني مضطر باش نحترم لا سينتاكس ديال الجرافسيت، لان الجرافسيت ممكنش ندير شرط تابع شرط. دونك هنايا اون فوا كتسالى ليطاب 3 تيرجع داك الفيغان لبلاصتو. كنجي ليطاب 4 وكنشوف الا كان الكونتور وصل لجوج سي تساوي جوج غادي نكمل. الا كان الكونتور مازال ما وصلش لجوج كنعاود. دونك هنايا كيفاش كيترجم هادشي؟ كندير ليطاب جوج ياك، كندوز بعد منا لثلاثة، كنجي لعند 4. هنا كندير لو تيست كنشوف راسي واش حسبت جوج اعادات اولا لا. غتقول لي ديال شنو حسبت؟ دونك هنايا عندي ان سيكل اللي هو لي زيتاب جوج و 3. دونك هاد لي دو زيتاب هادو بغيتهم يبقاو يتعاودوا دو فوا. دونك غيتعاود ما انهم غيتعاودوا نفس العدد د المرات كنختار وحده فيهم هي اللي غادي نبقى ندخلها للكونتور يبقى يحسبها. دونك هنايا في الكراسات ما كيبانش هذاك الكونتور، يعني ما كيبانش كيفاش كنستعملو، كيبان غير لو ريزولطا ديالو فاش كنبغي ندير لا كومباريزون المقارنه واش هو وصل لجوج يساوي جوج او لا اصغر من جوج. فاش نبروغراميو كنختار من هذاك لو سيكل اللي بغيتو اللي كيتعاود كنختار منه واحد ليطاب لانهم كاملين كيتعاودوا نفس العدد، هي اللي غادي نبقى نحسبها. مثلا نفترضوا هنا بغينا نبقاو نحسبوا ليطاب جوج. دونك حنا بدينا مثلا الجراف سيت في ليطاب زيرو، درنا ليطاب زيرو، درنا ليطاب واحد، وصلنا ليطاب جوج. الكونتور هاديك السي كتولي كتساوي واحد، هو دابا سجل واحد. كان بدينا بها زيرو ولا فيها دابا واحد. دار ليطاب جوج، دار ليطاب ثلاثة، وصل ليطاب 4 كيجي كيشوف عندي سي تساوي واحد، واش واحد يساوي جوج او لا واحد اصغر من جوج؟ بطبيعة الحال واحد اصغر من جوج. دونك كيمشي كيرجع ليطاب جوج. هنايا سي كيتزاد عليها واحد لان قلنا فيما ندوزو على ليطاب جوج غادي نبقاو نزيدو واحد. دونك هنا شحال ولات دابا؟ ولات تساوي سي ولات كتساوي جوج. كيدوز عاوتاني ليطاب 3 كيوصل ليطاب 4. هنايا كيدير لا كومباريزون ديالو واش سي اللي ولات دابا كتساوي جوج اصغر من جوج قطعا او لا تساوي جوج. دونك فعلا هنايا راه ماشي اصغر قطعا، دونك هي كتساوي جوج. دونك اش كيدير؟ كيدوز ليطاب 5. وهنايا كنرجع للجراف سيت من الاول. وهنايا كيخصني ندير لا ميزا زيرو د الكونتور لانني لسه مريت به هكا
المرة الجاية فاش غيدوز على جوج غادي يزيد عليها تاني واحد، وغتولي السي فيها 3، ومنين وصل ليطاب 4 غادي يحصل ليا الكرافسيت تما عمرو ما غادي يبغي يتحرك. علاش؟ لأن 3 ما هي تساوي جوج، ما هي أصغر قطعة من جوج. دونك لهذا فاش كنفوت تنخرج من لو سيكل كنبغي نعاود، كيبغي يتعاود الكرافسيت كندير لا ميزا زيرو ديال لو كونتور. نقدر ندير هاد لا ميزا زيرو بليطاب 5 أولا بليطاب زيرو ولا واحد اللي بغيتو فيهم، لأنك صافي خرجتي من لو سيكل وعارف راسك كترجع تعاود تستعمل الكونتور، دونك خصك دير ليه لا ميزا زيرو. دونك هذا هو يعني الكونتور والكومباراتور. الكومباراتور هو ديك العملية اللي مكتوبة تما واش أصغر أو لا يساوي. دونك كومباراتور واحد راه فيه أصغر، كومباراتور ديال أصغر هو اللي استعملناه في السي أصغر من جوج اللي كنعاود به، وكومباراتور ديال يساوي كيقارن السي مع جوج إلا كانت تساويها راه كيخليني ندوز. وهاديك السي هنايا في الجرافسيت استعملنا هاد الرمز هذا السي يعني كونتور، هي لا فاريابل بحال بغيتي تقول لا سورتي ديال داك الكونتور، يعني فين كيسجل لو كونتور هذاك الحساب اللي كيبقى يحسب كيسجلو في السي. ملي غادي ندوزو لا بروغراماسيون راه غادي نستعملو رموز أخرى، لأن الكونتور هنايا على حسب اللوجيسيال اللي غتستعمل كيتغير يعني الكونتور. فاش كتدخل لواحد لوطومات واحد لا مارك ديال شي اوطومات اللي عندها واحد اللوجيسيال ديالها باش كتبروغرامي وهذا، تما كيدخلوا دي ديتاي اللي مختلفين من اوطومات لاوطومات. دونك هنايا نكملوا الجرافسيت ديالنا. دونك فاش كنوصلوا ليطاب 5 هنايا قلنا لاكسيون اللي كيدير في ليطاب 5 كيرجع لو فيغان اللي كان مزير على لا بيس الفيغان 1 الاول كنعرفوه رجع ب 1 اس 0. هنا ممكن نعاودو الجرافسيت من الاول.